سلام البنات، وش راكم؟ وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اني اليوم جيتكم بوصفة في الكروكي ونشاركها مع خواتاتي. وهنا راني مع كي يقول لك مع الكروكي كلش. هذا درتو نهار قطع عرفه، درتو فطور باش نفطروا به الدراري. كي يقول لك كل واحد واش خدم، كاين اللي دار gâteau prestige، كاين اللي دار gâteau sec، وكل واحد واش دار، كل واحد على حساب مقدورو. هي انايا درت الكروكي، كنت ندير شوية كروكي لوليداتي باش يفطروا به. وهنايا راني ندير في السكر، درت الكروكي تاع 6 بيضات، درت 6 بيضات، درت الاخر. هنا راني نكيل في السكر باش نديرو، ودرت هنايا رشه تاع ملح. كنت نشارك la recette مع خواتاتي، على بالي كاع تعرفوا ديروا الكروكي والحلويات وكلش. هي هذه الوصفة انا معتمدتها، يجي هشيش ويجي هايل. هنا ما لقيتش الاخر المبشور تاع القارص، درت شوية l'extrait تاع القارص، ودرت la vanille ثاني. انا ما نحبش ريحه البيض ياخي، درت la vanille، درت l'extrait تاع القارص، وقلت هاي خلطها تصفى. هنايا راني كيما نقول لك غير مع الكروكي تاعي. هنا ثاني هاك كيما راكم تشوفوا درت la vanille. وهنايا راني نوجد باش ندير كاس deuxième تاع السكر. هذا الكاس الثاني تاع السكر البنات. هنا كنا مع الفرحة تاع العيد وكلش، قلت ندير لوليداتي الفطور. قولوا لنا نتوما واش درتوا البنات في العيد، واش درتوا لوليداتكم، واش درتوا لهم فطور. هنا راني ندرب في السكر كيما راكي تشوفي سيداتي، ندرب في السكر، ندربته حتى ذاب لي السكر، ندرب في البيض والسكر. قلت لكم السكر ما نقطع والو البنات، ندرب في البيض والسكر حتى ذاب لي السكر. وهنايا راني نزيد في الزيت ثاني، درت 2 كيسان زيت. هاكي ذاب لي السكر، راني كنت نقطع في اللقطات البنات، كل ما نضرب حتى ذاب لي السكر. وبعد بديت نزيد في الزيت بالتدريج كي يقول لك بالقطره، ونخلط بالقطره ونخلط بالقطره ونخلط حتى الزيت كي يقول لك يتجانس مع الخليط هذاك، باش ما يقعدش الزيت من الفوق والاخر. هذه la recette عندي بزاف وانا ندير فيها، وقلت كي نعود راح نديرها نزيد نشاركها مع خواتاتي. بما اني انا فتحت قناة جديدة، قلت كل حاجة ان شاء الله باذن الله نولي نشارك معاهم كلش. هنا هذا الكاس الثاني البنات تاع الزيت، ها كما راكم تشوفوا فيا. ان شاء الله تعجبكم القناة تاعي وتشتركوا فيها البنات. انا راني ندير في الخميره ثاني، درت 2 باكيات خميره، وقاعدة كي يقول لك نزيد في الفرينة بشوية ونخلط بشوية ونخلط حتى تولي عجينه كي يقول لك ماشي قاصحة قاصحة، mais تلاصق في اليد. انا هذه اللي موالفه نديرها، حبيتو تسيوها البنات سيوها، والله هايلة. انايا موالفه نديرها كي يقول لك، ماشي عندي عام ولا زوج، عندي سنوات وانا نديرها لوليداتي، ماشي برك بمناسبة العيد نديرها من داك، نديروها نستقهواو بيها، قهوة تاع العشية، قهوة تاع الصباح، كي يجيك الضياف هكذا، حاجة كي يقول لك بسيطة وخفيفة، وماشي من ذاك الحلويات اللي يجوا حلوين بزاف وكلش. هنا خلطت، وبعد نولي هنا نستعمل يدي كي يقول لك، شمرت على يديا، وراني راح كي يقول لك نطم العجينة. دوك تشوفوا القوام تاعها البنات، العجينة هايلة. امام الكروكي دوك نقسمو ثاني قدامكم تشوفوا هايل روعه، كي يقول لك هشيش وكلش. كل واحد كاين اللي يحبو شوية كي يقول لك قاصح شوية، وكاين اللي يحبو هشيش. انا نحب الكاطو، ايوا على كل حال كاطو، نحب الكروكي يكون شوية هشيش ويجي يقطع البنات، والله يجي خيرات ربي. ديري في باسينتك وتجبدي تفطريتي وليداتك، تسقهوي قهوة العشية. ها البنات شوف هاي تكون تتلاصق في اليد. بما انا كي نكون راح كي يقول لك نقطع فيها كلش، نستعمل الزيت في يدي، parce que قلت لكم تتلاصق، غسلت يديا. وهنايا كسرت حبه تاع البيض، normalement ندير الصفار برك، بصح البيض ما كفينيش، كسرت الكروكي، درت كيما نقول لك غايمه تاع قهوة، l'extrait تاع la vanille،. وقاعدة خلط خلط خلط، راكم تشوفوا في الحنة البنات. او خلط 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 وحطيت لهي، كنت باش ندهن به ال croquis تاعي، وشد لي يعني كي يقول لك شد لي خيرات ربي. انا راني نعبر على ال plat تاعي باش نشوف الا يجيني الحربوش قد ال plat ولا لا. لا قعدت نقص ونستيكي في الدعوة كما نقول لك. انا مانيش تاع la recette هذوك اللي يحطوا la recette تقول لك ديري ديك سيداتي وذيك، انا نمدوش عندي كي نقول لك الحاجة اللي موالفه نديرها كنت نشارك مع خواتاتي، ما فيها والو، نتعلموا كاع من عند بعضانا، وكل وحده تقولنا كيفاش موالفه دير، كيفاش تحط لنا في التعليقات. انا راني كيما نقول لك نبلاطي فيها، نهود فيها شوية parce que راه فيها الخميره بعد يطلع ال croquis. الحمد لله عليك يا ربي. هو ساهل على كل حال. درت في ال plat تاعي فد لي ربع حرابش كما نقول لك درتهم، وهو دار لي على كل حال 5، وانا كفاني ال plat تاعي دار لي 4 برك، ومن بعد كي نحيتهم زدت عاود درت كملت الاخر. ساهل ماهل ما فيه والو. ودهني بالبيض وديري هذاك الخناتش اللي من الفوق بالفرشيطه ودمري الكوشة. ساهل ماهل والله يا البنات، ساهل، من الذوق تاعو هايل. البنات جربوه البنات والله جربوه. قاعدة نخنتش فيه بالفرشيطه باش يخرجوا لي les traces هذوك، يخرجوا شابين كي يحمر من الفوق يخرج هايل. انا خرجت ال chambre باش يبان لي الضوء، ثم كنت ثاني في الكوزينة مسيقه وكلش، ما خرجت الطابله تاعي لل chambre وقعدت نصور ثم ونخدم. هنا راه في الكوشة بعد ما حمار لي شوية، كنت باش ما نكثرش عليكم اللقطات بزاف. هنا ها شوفوا كيفاش حمار من تحت، هايل والله هايل يا البنات. شوفوا كيفاش جا طالع، جا هايل. même كي دوكا كي نقسمها شوفوا البنات هشيش، يبان بلي هشيش. ها شوفوا البنات، ان شاء الله مازلت نشارك معاكم. هذيك بنتي الصغيرة قاعدة واقفة ثم وعاجبهم الحال، قاعدين متداورين بيا، ماما مديلي يا ماما مديلي، راكم عارفين الدراري. وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات اخرى. بسلامه البنات.